حلاوتها في بساطتها. سيبك بقى من أي كيكة جربتيها قبل كده وجربي الطريقة دي واكتبيلي في الكومنتات هتغيري رأيك عن أي كيك عملتيه قبل كده وهتعتمدي الطريقة دي. هنسمي بالله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. والصوص اللي أنا عاملاه ده صوص برضو بسيط جدا. أول خطوة معايا بقى وهتعجبك قوي. أنا أول حاجة هنا بستخدم الكيك شيف يا بنات، وبستخدم الفانيليا بالبرتقال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنعملها باليوسفي مبدئيا. معايا عدد وحدتين من البيض، كوباية الا ربع من الزيت، كوبايتين دقيق، كوباية سكر، معلقة نشا. دي المكونات بتاعتنا سهلة وبسيطة جدا ومتوفرة في كل بيت بإذن الله. بتقسمي اليوسفي بالنص علشان تخرجي البذر منه، ضروري علشان ما تمررش معاكي، لأن اليوسفي هنضربه بحاجة بسيطة من المية القشر وكله مع بعض، وبعد كده هنصفيه. هتشوفوا دلوقتي معايا. طبعا مش هيمرر معاكي لان قشرة اليوسفي تختلف غير قشرة البرتقال. هنا بنجهز حاجتنا كلها كده قبل ما نشتغل في الكيك. صينية ألمونيوم بتوزع الحرارة بالتساوي، مسحتها مسحة من الزيت وهبطنها بمعلقة دقيق، وهتخلص من الدقيق الزيادة بتديكي لون حلو قوي للكيك. طبعا بتبقي مسخنة فرنك قبلها مش بوقت طويل، قبل ما تدخلي الكيك مثلا ب5 دقايق. ما تسيبهوش سخن مثلا فترة طويلة. الكيك أول ما هيشم معاكي النار هتبقى عالية كده قوي، هيرتفع معاكي وبعد كده هيهبط. فسخنيه قبلها ب5 دقايق. نزلت بالبيض، يكون بدرجة حرارة المطبخ، ما تكونيش لسه مخرجاه من التلاجة. والفانيليا كله يدوي بالويسك كده من غير مضرب كهربائي ولا خلاط. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بعد ما تحصلي على القوام الكريمي مع خفق البيض مع السكر، مش هياخد معاكي ثواني حرفيا. هتنزلي بعصير اليوسفي اللي صفناه مع بعض، ريحته بمنتهى الروعة. يعني ريحة الكيك دي هتقلب الدنيا كلها. وبعد كده نزلت بالعصير اليوسفي ونزلت بالزيت، كوباية الا ربع زيت. تقدري تستخدمي ميكس ما بين الزيت والسمنة. وهنخل كوبايتين الدقيق ومعلقة النشا. معلقة النشا هنا بتساعدك الكيك لما يرتفع ما يهبطش تاني. مش بنزود زيادة عن اللزوم، لأن النشا بينشف الحاجة معانا، فاهمين قصدي؟ هنا بعد ما خفقت أول كوباية، هنقل الكوباية التانية. دايما بقول لكم يا بنات، بندخل الدقيق بعد ما بنعايره. يعني ما ينفعش تنقلي الدقيق ويدخل له هوا وتروحي تعايري كوبايتين دقيق، هيبقى المقدار بتاعك مش مظبوط. هنا في المرحلة دي هنزل بحاجة كده بسيطة جدا من الملح بين صوابعي، وتخفيقي في اتجاه واحد وما تقلبيش برضو كتير، لان التقليب الكتير بينشط مادة البروتين الموجودة في الدقيق والكيك بينشف معاكي بعد كده. بسباتولا كده وشوفي اي دقيق موجود او لا. طبعا انا كنت لسه ما حطيتش الكيك شيف. هنزل بمعلقة وانخلها برضو. اي حاجة جافة بنخلها علشان ما يبقاش فيها اي تكتلات، فتتفادي الموضوع ده. هنزل بعصرة نص ليمونة صغيرة. صدقوني هتاكلوا احلى صينية كيك لأول مرة. لو بتعملوها باليوسفي هتعتمدي الطريقة دي من كتر حلاوة وريحة اليوسفي فيها، أعلى من البرتقال بمراحل وعن تجربة. وصدقوني في المرحلة دي بقى بتحصلي على قوام كريمي مش بيقطع. شوفي نازل خيط كده، قوام كريمي كده. قوام الكيك بتاعك مظبوط. بألف هنا على قلوب الحلوين. أتمنى منكم اللايك والشير علشان يوصلكم مني كل جديد. ولو أول مرة بتشوفوني، أنا فاتن الجندي. يساعدني المتابعة والاشتراك في القناة علشان يوصلكم مني كل جديد بإذن الله. وهنعمل مع بعض أحلى وأسهل الوصفات، وهتطلع من إيديكم. ربنا يحسن ما بين إيديكم مقدما أحلى حاجة هتعملوها. هنزل بقى بالخليط بتاعي، هدخل فرني. هتبقى الشبكة في النص، درجة حرارة 180. اخبطيها، بس يفضل ما تخبطهاش على الرخامة، او حطي فوطة او اي حاجة تحت الصينية وانت بتخبطيها، بس خرجي الهواء. بما اني كنت مستعجلة عليها، انت بتسيبيها تبرد تماما علشان ما تتهريش معاكي وانت بتقطعيها. فانا كنت مستعجلة بقى عليها، وعلشان الاولاد هياكلوها بألف هنا فقطعتها. كنت عامله لها صوص ميكس ما بين صوص الفراولة وصوص الشوكولاتة البيضاء، خلطتهم مع بعض. صدقوني كانت في منتهى الروعة بأمانة، يعني كان طعمها حلو جدا.
هنا بقى شايفين هي لسه بقول لكم قطعتها وهي سخنة، فانت سيبيها اما تبرد شوية وقدميها بقى بألف هنا. وهنا بقى بتبقى واخدة لون برضو معاكي حلو من تحت علشان الدقيق اللي انا بطنت بيه. وشكلها ايه رأيكم؟ اكتبوا لي انتوا ايه رأيكم في الكومنتات، ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. واشوفكم على خير، مع السلامة يا حلوين.